سمانه كاملة وانا واقفة مع الخدمة، ظهري تقسم، لازم لي حل ما فيهاش. تعرفوني big fan الحمام حريم السلطان اللي نقول له انا هذا Golden Spa. كم déjà دايرين des promotions تاع la fin de l'année، دايرين des chèques cadeaux اللي تقدري تبدي منهم لفاميلتك، ماماك، اختك، صاحبتك. لورا تجي فيها هكا رسالة تاع la fin de l'année ويجي un cadeau كيما هكا. La prestation تبدا ب 200 الف وما فوق، انت واش عندك في جيب. المهم la prestation تبدا ب 200 الف وما فوق، وانت واش راكي حابة ديري اللي قريب. اول شيء بديت به اللي هو الجاكوزي، و impossible نروح للسبا ما نديرش الجاكوزي، او vraiment عندهم واحدة الراحة نفسية مش normale. بارطاجيت معكم quelques produits نيتيليزي فيهم، عندكم ارغانا، عندكم هذا l'exfoliant تاع بيفاس، و les laits hydratants تاع Dermactive. مستحيل نروح للسبا ما نديهمش معايا، يرطبوا ب façon مش normale. هي normalement jacuzzi نديرو قبل الحمام، ولكن تلمو الغاشي بزاف، فروحت درت الجاكوزي هو الاول وبروفيتيت في هذاك الوقت. جواؤهم تفوز، وزيدت معايا ماما باش تستمتع même هي. ومن بعد كي فرغ الحمام رحنا للحمام. شوفوا لي الاجواء ما شاء الله. احنا درنا حمام VIP، وحبيت نبارطاجي معاكم quelques packs اللي راهم دايرينهم هما. Les packs هادوما كل وحده واش في جيبها، و bien sûr la personne الوحدة. تقدروا هادو بعد تيتيليزيهم في les chèques cadeaux اللي حكيت لكم عليهم في ال début، متوفرين عندهم même التبريمات. الحاجة تستعملوها لجسمكم هما هادي ال body super food، يرطبوا بطريقة مش طبيعية يا البنات، وينحيوا لكم جلد الاوازه، يدراتي super bien la peau تاعكم. ركز لكم اكثر شيء عند Golden Spa la propreté. للامانة قبلي كان غاشي ياسر، هكاك الحالة تنظفت vite fait. تعرفوا مليح كيفاش service تاعهم rapide في النظافة. اللي يحبوا تبريمات ولا عندهم مشاكل في المفاصل تاني عندكم soin spécial تحطوهم باش ينحيوا لكم هذيك السطره تاع المفاصل. Les masques bio aussi disponibles عندهم. عندهم واحد l'équipe ما شاء الله، même كي دوري لتم تحسي روحك في داركم، والله العلي العظيم اني قد نهضر لكم واش مالفه نحس، وتسمعوا غير son de relaxation في السبا تاعهم. البنات دوك نعطيكم لهنا la salle تاعهم ديال l'épilation، عندهم tout ce qui concerne l'épilation et tout. Donc اللي تحب تيبيلي عندهم بهذيك ال roulante وعندهم ب la wax، كلشي تاعهم نظيف، كلشي تاعهم propre. Donc امي لا من هنا تخرجوا direct عندكم l'espace تاع الخلوة هذاك اللي يحبوا يديروا الخلوه، وهنا وين تقعدوا aussi، من هي هذيك وين تريحوا وتقعدوا في ال sauna et tout، من هي هذيك la chambre تاع الجاكوزي والحمام. عندهم vestiaire ويوفروا لكم les sorties de bain، وعندهم institut de beauté لهنا اللي يحبوا يديروا les nettoyages de peau، les cils، les ongles، les coupes، les lissages، soins des mains، soins des pieds، وفي الاخر ضربنا فيها قهايو. بالنسبة la localisation، شفتوا لي la crèche هذه تاع لو سافنا، ها هو بعد le spa او قدامها exactement. ها le spa وها هو الباب تاع الدخلة تاعو. درك نخلي لكم la capture d'écran تاعها لهنا en cas حقيتوها ولا حبيتو تكونتاكتيوها على سبا.